روحي وما ملكت يداي فداه، وطني الحبيب وهل أحب سواه، وطني الذي قد عشت تحت سمائه، وهو الذي قد عشت فوق ثراه، منذ الطفولة قد عشقت ربوعه، إني أحب سهوله ورباه. وطني الحبيب وطني الحبيب وهل أحب سواه. وطني الحبيب وطني الحبيب وهل أحب سواه. وطني الحبيب وأنت موئل عزة، ومنار إشعاع أضاء سناه. وطني الحبيب وأنت موئل عزة، ومنار إشعاع أضاء سناه. في كل لمحة بارق أدعو له، في ظل حام عطرت ذكراه. وطني الحبيب وطني الحبيب وهل أحب سواه. وطني الحبيب وطني الحبيب وهل أحب سواه. في موطني بزغت نجوم نبيه، والمخلصون استشهدوا بحماه. في ظل أرضك قد ترى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أتوجه بالشكر الجزيل لكل من أتاح لي الفرصة لأعرض عليه الحل الذي توصلت له بعد عقود من الزمن في تنفيذ وتصميم وتطوير مشاريع الاستديوهات التعليمية. الغرض من هذا الفيديو هو عرض لكم جودة الصورة والصوت التي ستكون في الاستديوهات باستخدام هذه التقنية، والتي تبث في القاعات بنفس جودة الصورة الظاهرة في الاستديوهات بدون أي تغيير أو ضعف أو تأخر في الصوت والصورة. إن هذه التقنية تتيح لعضو هيئة التدريس أو المدرس أن يباشر تعليم قاعات أو مدرجات بحسب التصميم، ويتيح له كذلك الاستماع إلى أسئلة الطلاب دون أن يحتاج إلى دورات تشغيلية كبيرة ودون أي تدخل من أي فني. كما أنه يتيح عرض الملفات الإلكترونية من اللابتوب أو الكمبيوتر المجهز بالاستديو كمقاطع الفيديو أو كملفات الإلكترونية PDF أو الوورد أو الإكسل كما سنرى الآن. هذا ملف PDF أكروبات PDF يظهر معكم الآن. ملف الأكروبات كما تشاهدون بهذه الجودة وهذه التقنية الواضحة التي يمكن أن تصل حتى دقة 4K وممكن أكثر من ذلك. نحن الآن نعرض بدقة الفول HD أو 1080i أو 1080p بحسب نوع الإشارة الصادرة. طبعا كما تشاهدون الصورة الآن مقسمة أو صورتين داخل صورة. يمكن لعضو هيئة التدريس بكل بساطة أن يعرض مثلا صورة الكمبيوتر كاملا على الشاشة كما تشاهدون الآن. نعم، الآن الصورة كاملة، صورة الكمبيوتر.
يمكن طبعا له أن يتصفح المادة التي يريد أن يشرحها للطلاب، كما أنه يمكن أن يظهر صورته مصغرة في الشاشة بهذه الطريقة. نعم، كما تظهر الآن صورة الدكتور مصغرة. كما يمكنه أيضا أن يعرض ملف فيديو مثلا بالصوت والصورة كما تشاهدون الآن. هذا على سبيل المثال ملف فيديو إذا احتاجوا أن يدرس به الطلاب بهذه الجودة وبهذه الدقة. كما أنه يمكن أيضا أن يظهر صورته متداخلة مع الفيديو ليتابع الطلاب أو ليتابعه الطلاب. وبإمكان عضو هيئة التدريس أن يشاهد الطلاب من قاعاتهم إذا دعت الحاجة لذلك، حتى يكون التعليم تفاعلي باتجاهين. طبعا الدكتور أو عضو هيئة التدريس أو المدرس يتحكم في الاستديوهات من مكانه هنا، فهو الذي يتحكم في تشغيل وإغلاق أجهزة البروجيكتور أو العرض هناك وأجهزة الصوت، كله من عنده هنا بكبسة زر يستطيع أن يتحكم في ذلك. هذا الأمر يساعد في تقليل الحاجة إلى الفنيين أو تواجد الفنيين والفنيات في القاعات التعليمية، ويقلل أيضا من الصيانة، كما أنه لا حاجة لأن تكون هناك أجهزة في متناول أيدي الطلاب أو عرضة للسرقة أو إلى ما ذلك من تكسير أو سرقة أو تخريب أو إلى غير ذلك مما يحصل عادة في القاعات التعليمية في الاستديوهات في القاعات التعليمية. أسأل الله أن ييسر لنا ولكم الخير، وأن أنال شرف خدمة التعليم في بلدنا وفي وطننا المبارك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.